السلام عليكم. هنا c'est le calme absolu. هذا ال sommet اللي كنت طالع معاه قبيلة تاع كابروسو، تشوفيه. منا كاين كافي مورو منا، ولا هذه منا اسمها بلايا دي كابيروسو. راه البابور اللي كنا نشوفو فيه طبيبي، هذه حاجة formidable. هاي السلام عليكم.